يا لطيف، كل شيء بيضل عما هو إلا بني آدم بيتغير. لساته على حطة إيدي. أنت شو عم تساوي هون؟ رزقي وجاي شق عليه، عيب ولا حرام؟ نسيان إنه هذا المحل باسمي وأنا مقعدتك فيه؟ شكلك نسيان. ما علينا، المحل رح يرجع لي واليوم قبل بكرة. لك أنت مين وصلتك علي؟ شو اللي ذكرك فيني هلأ؟ نعمان، حكي زايد ما بدي. بتحب تطلع بالمعروف أهلا وسهلا، ما بتحب تطلع أنا بعرف كيف طلعك.